هذه أبرز العناوين. المغرب يستعرض ملعبه الجديد بتكلفة 500 مليون دولار استعدادا لكأس العالم. اللقاء الحاسم في قلب المغرب. تفاصيل مؤتمر القرار الأخير حول ملاعب مونديال 2030. بايرن ميونخ يصدر قرارا مصيريا بخصوص النجم المغربي نصير مزراوي بعد موقفه الملفت دعما لغزة. أسرار قرار دياز، لماذا اختار تمثيل المنتخب المغربي؟ والآن إلى التفاصيل، لكن من قبل باش تكون أول واحد كيتوصل بآخر المستجدات المغربية والدولية، المرجو وضع زر الإعجاب والاشتراك وتفعيل الجرس. المغرب يستعرض ملعبه الجديد بتكلفة 500 مليون دولار استعدادا لكأس العالم. أعلن مكتب رئيس الوزراء المغربي في بيان صادر يوم الجمعة أن المغرب يخطط لبناء ملعب كبير في مدينة بن سليمان بالقرب من الدار البيضاء، وتحديد 6 ملاعب أخرى استعدادا لاستضافة كأس العالم لكرة القدم في عام 2030. وقد تم توقيع اتفاق في نفس اليوم بين الحكومة المغربية وصندوق الإيداع والتدبير للاستثمار المملوك للدولة لتمويل الملعب الكبير الذي من المتوقع أن يكون جاهزا بحلول عام 2028، وذلك بتكلفة إجمالية تبلغ 5 مليارات درهم مغربي، أي ما يعادل 500 مليون دولار. ووفقا لوزير الميزانية ورئيس الاتحاد المغربي لكرة القدم السيد فوزي لقجع، فإن الملعب الكبير في بن سليمان سيتسع ل 113 ألف مقعد. بالإضافة إلى ذلك ستتم عمليات تجديد ل6 ملاعب أخرى في مدن مختلفة بالمملكة بهدف استضافة كأس الأمم الأفريقية في عام 2025 وكأس العالم في عام 2030. هذا الاتفاق يأتي في إطار تطوير البنية التحتية لرياضة كرة القدم في المملكة مع مراعاة معايير الاتحاد الأفريقي لكرة القدم الكاف بحلول عام 2025 ومعايير الاتحاد الدولي لكرة القدم الفيفا بحلول عام 2028. تم الاتفاق على تطوير مجموعة من الملاعب الرياضية الكبيرة في المغرب، وذلك في إطار استعداده لاستضافة كأس العالم لكرة القدم في 2030. هذا التطوير سيشمل ملعب طنجة الكبير، ملعب محمد الخامس الدار البيضاء، ملعب الأمير مولاي عبد الله الرباط، ملعب فاس الكبير، ملعب أكادير الكبير، وملعب مراكش الكبير. وتم تخصيص ميزانية تصل إلى 9 مليارات ونصف درهم لتمويل وتأهيل وبناء هذه الملاعب، بحيث تتوافق مع معايير الاتحاد الإفريقي لكرة القدم الكاف خلال الفترة من 2023 إلى 2025. بعد ذلك سيتم العمل على تأهيلها مجددا بميزانية تتراوح بين 4.5 إلى 6 مليارات درهم، وذلك وفقا لمعايير الاتحاد الدولي لكرة القدم الفيفا في الفترة من 2025 إلى 2028. تجدر الإشارة إلى أن المغرب تم اختياره بالتعاون مع إسبانيا والبرتغال لتنظيم كأس العالم 2030، وستشارك أيضا الأوروغواي والأرجنتين وباراغواي في استضافة بعض مباريات البطولة احتفالا بالذكرى المئوية لانطلاق كأس العالم، مما يجعل المغرب ثاني دولة إفريقية تستضيف هذا الحدث بعد جنوب أفريقيا في عام 2010. اللقاء الحاسم في قلب المغرب. تفاصيل مؤتمر القرار الأخير حول ملاعب مونديال 2030. ستقام اجتماعات مهمة في العاصمة المغربية الرباط يوم 28 من هذا الشهر لبحث ملف التنظيم المشترك لكأس العالم 2030، وذلك بمشاركة رؤساء اتحادات البرتغال والمغرب وإسبانيا، وهم فرناندو غوميز، فوزي لقجع، وبيدرو روكا على التوالي. وتتوقع مصادر مطلعة أن هذا الاجتماع سيكون الأهم في تحديد تفاصيل مشروع تنظيم مونديال 2030، حيث سيتم خلاله حسم موقع الملعب النهائي وتحديد المدن المستضيفة وعددها، بالإضافة إلى توزيع المباريات على هذه المدن. ويعتبر هذا الاجتماع نوعا من اجتماع تصريح بالنوايا، حيث سيتم خلاله إنهاء جدل ملعب المباراة النهائية وتفاصيل أخرى تتعلق بتنظيم البطولة بشكل عادل بناء على دور كل بلد في ترويج ملف التنظيم. يلاحظ أنه حتى الآن لم يتم تأكيد حضور جياني إنفانتينو رئيس الاتحاد الدولي لكرة القدم الفيفا لهذا الاجتماع.
بايرن ميونخ يصدر قرارا مصيريا بخصوص النجم المغربي نصير مزراوي بعد موقفه الملفت دعما لغزة. أعلن نادي بايرن ميونخ الألماني عن موقفه من تصريحات نجم الفريق المغربي نصير مزراوي بخصوص الأحداث في فلسطين. مزراوي نشر مقطع فيديو عبر حسابه على إنستغرام أعرب فيه عن تعاطفه مع الشعب الفلسطيني وضحايا قطاع غزة بسبب أعمال العنف الإسرائيلية. نادي بايرن ميونخ أصدر بيانا عبر موقعه الإلكتروني أكد فيه أنه قام بمحادثات واضحة مع مزراوي هذا الأسبوع بسبب الجدل الناشئ عن تصريحاته على إنستغرام. وأشار النادي إلى أن مزراوي سيبقى جزءا من قائمة الفريق دون تعرضه لأي عقوبة إيقاف. وأضاف النادي أن مزراوي سيغيب مؤقتا عن الفريق بسبب إصابة تعرض لها خلال مباراة دولية مع المنتخب المغربي. في هذا السياق تم إعلان إيقاف لاعب آخر الهولندي من أصول مغربية أنور الغازي من قبل نادي ماينز بسبب تصريحات داعمة لفلسطين. أسرار قرار دياز. لماذا اختار تمثيل المنتخب المغربي؟ أعلنت صحيفة ماركا المدريدية عن قرار النجم إبراهيم دياز لاعب ريال مدريد اختيار تمثيل المنتخب المغربي وعدم انتظار استدعاء منتخب إسبانيا. حسب الصحيفة فإن دياز أدرك أن فرصته في المنتخب الإسباني صعبة نظرا لكون دي لافوينتي مدرب المنتخب الإسباني غير مقتنع بقدراته حتى يلتحق به. بالإضافة إلى ذلك منتخب المغرب يتطور باستمرار ومن المتوقع أن يساعده على تقديم أداء متميز. بناء على هذا القرار سينضم دياز إلى صفوف المنتخب المغربي للمشاركة في كأس الأمم الأفريقية المقررة في يناير المقبل، حيث سيسعى لتقديم أداء استثنائي وتمثيل الأسود في هذا الحدث الكبير. نشكركم على حسن المتابعة وإلى اللقاء. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك معنا والضغط على الجرس ليصلكم كل جديد.